ما ليش خلي نرجع الدبلة؟ ليش عرفني ابني؟ خلاص يعني ما اقدرش اصبر. يلا اقعد لحجة. هي صدقتي ان الكلام اللي قلته صحيح؟ ايش من كلام يابا؟ ايش اللي حصل؟ ليش مخليني زي الاطرش بالزفة؟ ايش في؟ انا قاعد اقول لك كل شيء. امك راحت لعند خالك تطالب بالميراث. طبعا وخالك رفض وانكرها كل شيء. طيب احنا قلنا هذا حرام وما يجوز من الله، ورحت انا وامك نشتكي بخالك لعند الشيخ ونطالبه بالقسمه الشرعيه. هل في هذا خطا؟ لا ما فيش خطا، بس ايش علاقه خطوبتي بسلوى بقصه الميراث هذا؟ يا ابني احنا ما ربطناش موضوعك انت وسلوى بالميراث، وانا لو اعرف ان الموضوع بيوصل لهذا الحد وان خالك بيسوي كذا والله ما كنت بروح لعنده ولا بطلب منه اي شيء. لكني مش اقول الا باقول حسبي الله ونعم الوكيل فيك يا مسعد يا اخي. حسبي الله ونعم الوكيل فيك يا اخي. يعني خلاص خطوبتي من سلوى انفسخت وعلاقتي بها بتنتهي لهذه اللحظه. اصلا يا ابني خالك وضع يده بيد الشيخ و اتكلم يا ابا. بصراحه يا ابني انا بقول لك الصدق، خالك ناوي يزوج سلوى على الشيخ دعاس، وهذه بس حجة علشان تخلص مننا. ايش؟ سلوى تتزوج الشيخ دعاس؟ هذا ما سمعت. اقسم برب الكعبة ما تم زواجه وانا على وش الحياة. وين خالي؟ عرفه الحقه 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 عرفه عرفه. صحيح الكلام اللي سمعته يا خال انك تتزوج سلوى على الشيخ دعاس؟ ايوه صحيح، والحليم تكفيها الاشاره بسهوله هذا يا خال. ايوه دبرتك معك وكل واحد يروح لسبيل حاله. معقول هذا خالي مسعد اللي اشد في ظهري تطعني هكذا يا خال؟ يا ابني الفلسفه هذه روح قولها لابوك وامك. يا خال انا ماليش دخل بالمشاكل اللي بينك انت وامي، اتق الله يا خال. لا تخليش الطمع والقشع يجبرك تفرق بيني انا وسلوى. لا تفور دمي يا ابني، واقوم اوريك دالحين كيف اسوي فيك. هذه بنتي وانا حر فيها، ازوجها للي اشتهي انا. اسمع يا خال، والله لو على موتي سلوى هذه خطيبتي وما حد بيتزوجها غيري. ما هيش علبه فول ولا حبه عصير بدكانك تلعب فيها زي ما انت تشتي، ولا انت ولا الشيخ دعاس بيفرق بيننا. تهددني يا مكسور الناموس؟ انا ما هددكش يا خال، انا بس حبيت اذكرك اني سلوى مخطوبه لي من سنين وبتزوجها بالوجه هذا او الوجه الثاني يا خال. انا اللي بوريك الوجه الثاني يا قليل الحياء. ها اها مسعد مالك يا مسعد؟ مالك ما يصلح يا اخي، خلتني خليت يابا، خلي استخدم حقي يابا. خلاص ابني خلاص خلاص، شكرا يا مسعد شكرا. بيض الله وجهك بيض الله وجهك انت، هذه تربيتك يا حق ابراهيم. امسكي امسكي، ارفع شكاية وحقتي لك يا ارحم الراحمين. اخي كانش يضيع لي ابني من بين يدي. اقول لك يا حسنيه، اخوش مسعد ما هوش مسعد اللي عرفنا، امانة لو دبسري انه اعظم من الثور الهايج. ما فعل بو طيب، ما فعل بابني لما يفعل بو كذا، ما فعل بو. خلاص يما خلاص لا تبكيش، ما بينش حاجة، لكن والله ما لي ما أخرج حقك وحقي منه ولا يم بيننا. ما لا تشدي دلا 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 أنا في ذلك.